الله يجازيكم بخير. نتحدى اي باج ولا اي قناه دابا قبل ما يشوفوا هذا الفيديو هذا يبارطاجيو مع الناس واحد الخبر اللي هو رسمي. هادشي علاش درت هذا الفيديو هذا، غنبارطاجي معكم خبر رسمي عنده علاقه بقرعه الميريكان، بحكم انه بزاف ديال لي باج وبزاف ديال الناس اللي كاينين في الميريكان اللي سبحان الله كيظنوا انهم راه هما الخبر ما غتوصلنا حتى توصلهم هما، بما انهم كاينين في الميريكان. باقا ديك العقليه القديمه ان القرعه راه بصح غتلغى هذا العام هذا. علاش اسامه درتي هذا الفيديو اللي ما كنتيش اصلا باغي ديرو؟ غنبارطاجي معكم على انني ما كنتش بغيت ندير هذا الفيديو هذا كاع بمره، بالدليل هو انه تبارطاج معايا واحد الفيديو ديال واحد الاخ الكريم كيف ما كتشوفوا معايا دابا هنايا. هذا الفيديو هذا كيدوي فيه على ان القرعه 99% ما غاديش تكون هذا العام هذا. منين جاب هذه الهضره هذه؟ شنو هو الدليل اللي عنده؟ الله اعلم. هذا الفيديو اللي درت دابا راه ماجيش غير نهضر خاوي وهكاك، انما جيت نبارطاجي معاكم الجواب الرسمي من عند الكي سي سي اللي هو كينتاكي كانسلور سنتر اللي كاين في الميريكان، اللي مسؤول على القرعه وعلى اي حاجه كتعلق بالقرعه، وهذا هو الجواب الرسمي ديالو. واحد التذكير بالنسبه لي مهم بزاف، خويا ولا اختي، بغيتك تعرف واحد المساله. الا كنتي مهتم ولا تواصلتي معنا ولا يلاه كتفكر وبغيتي تواصل معنا باش نتكلفوا ونسجلوك في القرعه، ولا راه كاين حتى السيرفيس ديال نتاكدوا من التجربه المهنيه ديالك بالثمن جد رمزي، واش تصالحها ولا ما صالحاش باش ما تبقاش تضيع الوقت. بغيتكم تعرفوا غير واحد المساله عافاكم قبل ما تعمروا هذه الاستماره هذه. اول حاجه راه خاصكم تعرفوا نتوما كتعاملوا مع مؤسسه ولا بين قوسين شركه. عندنا ورقات ديالنا، راه ما كتعاملوش مع شخص اللي هو اسامه هو المؤسس ديال الشركه التوجيه تكنو كونسلتينغ اللي كتقدم الاستشارات عندهم علاقه بالقرعه وعندهم علاقه بمجالات اخرين منهم التوجيه الى اخره. يعني ما عندك مناش تخاف خويا ولا اختي. دونك راه ما كاين لا نص بلا والو في هذا الشيء. حنا ما كنواعدوش الناس اللي كيتونجاجاو معنا انهم غيتقبلوا. راه خصك تخاف من داك السيد اللي كيقول لك خلصني 2000 ولا 3000 درهم، راني كنعرف شي واحد في القنصليه راه غنضمن لك القبول. هذه القضيه ما كايناش، واي واحد يقول لكم هذه المساله هذه راه كيكذب عليكم. حنايا كنضمنوا لك تسجيل صحيح، نتاكدوا لك من الصوره ديالك انت ووليداتك الا كنتي مزوج، ولا انت وراسك الا كنتي مازال عازب. وهاد الخدمات راه كاملين كيتبارطاجاو معاك وكيتشرحوا لك في واتساب. هادشي اللي كاين. الله يوفقكم يا ربي ونكملوا الشرح. اول حاجه غادي نبدا بها هو الفيديو ديال هذا الاخ الكريم. انا ما عنديش مشكل مع الاخ، انا عندي مشكل مع المسائل اللي كيبارطاجي اللي 1000% غالطين، لانه ما كاينش واحد الدليل. انا غنخليكم مع الفيديو اللي نورمالمون بارطاجا ونكمل معكم. الناس اللي كانوا كيقولوا انني راه كنت كنكذب وهذا، حنا وصلنا لو 16 وما كاين والو، ما كاين لا قرعه لا حتى شي حاجه للاسف. وعاوتاني غادي نقول لكم كاع اللي غادي يعطيكم شي دات واحده اخرى، وغادي يقول لكم مثلا 23 في هذا الشهر، 24 في هذا الشهر، 28 في هذا الشهر، 1 في شهر 12 ولا 1 في شهر 11، انايا عرف بانه راه ما كاين حتى شي حاجه، ما كاين حتى شي حاجه، لان العلامات ديال القرعه ما كايناش. البلان اللي بغيت نقول عاوتاني هو ديما كاين واحد الامل، ديما كاين 1% اوف تشانس القرعه غادي تبدا، 99% القرعه ما غاديش تكون هذا العام هذا. وغنبقاو غادي بحال هكا، وغنبقاو نعطيكم في ديدات بحال هكا، وديك لي باج ديال الفيسبوك غيبقاو يقولوا لكم غدا بعد غدا غدا بعد غدا، تتسالي الابليكيشن ويندو اللي هي نوفمبر 7. صافي نوفمبر 7 ما غادي يكون والو. هادشي اللي كاين الدراري حاليا، مازال ما كاين حتى شي حاجه. كنتمنى من القلب ديالي انها تكون، اقسم بالله، ولكن كاينين. هذا الفيديو هذا راه ما غاديش يكون طويل بزاف، لانني ما عنديش ربح ان الفيديو نطولو، بحكم ان هذه القناه راه ما كندخل منها حتى درهم، ولانني شفت بزاف ديال الناس كيقول لك كدير هذا الفيديو باش تطلع الفيوز باش تربح فلوس من ادسنس. الحمد لله ادسنس فلاشين حابسو. قناعه شخصيه ودينيه انه ما بغيش الاشارات يطلعوا في القناه ديالي، ما عرفتش واش كيطلعوا ولا لا. المهم انا حابسهم، ممكن دخلت درهم بارطاجي معكم البروف على ود هذه القضيه هذه القضيه الاولانيه. القضيه الثانيه، الاخ الكريم عندي معاه حتى مشكل. انا هذا الفيديو درته على قبلكم نتوما باش تاكدوا، وقلت باش انني نهضر خص يكون عندي واحد الدليل من عند واحد الجهه اللي هي رسميه. اشنو درت؟ مشيت تواصلت مع كينتاكي كانسلور سنتر باش انني ناخذ المعلومه. شنو هو هذا الكي سي سي اخويا اسامه اللي دويتي عليه ومشيتي تواصلتي معاه باش تاخذ المعلومه؟ انا غادي نشرح لكم دابا. دونك غنحاول نشرح لكم هادشي جينيرالمون غير باش ما نطولش الفيديو. كيف ما قلت لكم، الكي سي سي ولا كينتاكي كانسلور سنتر هو المركز القنصلي كاين بولايه كينتاكي، وهو تابع بشكل رسمي لوزاره الخارجيه الامريكيه،
وهو المركز المسؤول الوحيد على اداره البرنامج ديال القرعه. يعني هما اللي مكلفين بالقضيه ديال القرعه. كيفاش مكلفين؟ يعني هما اللي كيتكلفوا كيتلقاو الطلبات ديال القرعه عبر الموقع الرسمي اللي هو هذا بعد ما كيتقاد وكيتفتح. زائد هما اللي كيديروا عمليه السحب العشوائي بواسطه الكمبيوتر وكيعلنوا على الناس اللي نورمالمون تقبلوا. هما اللي كيتبعوا الملفات ديال الناس اللي تقبلوا حتى يوصلوا للمقابله في السفاره. شنو درت انايا؟ وجدت واحد الميل، انا نوري لكم دابا. هذا هو الميل ديالي كيف ما كتشوفوا معايا دابا هنايا. قلت لهم الله يجازيكم بخير، امتى بشكل رسمي غتبدا البيريود ديال القرعه ديال هذا العام؟ يعني امتى غتبدا الانسكريبسيون ريجستريشن بالنسبه للقرعه ديال هذا العام هذه؟ جاوبوني. امتى صيفط لهم الميل؟ صيفط لهم نهار 12 اكتوبر. جاوبوني نهار 14 اكتوبر. اليوم 17 اكتوبر. وكان الهدف ديالي انني بغيت الفيوز وبغيت نربح فلوس من ادسنس، راه نقدر هذا الفيديو نديرو ديك الساعه كل نهار رمي انا فيديو. اوكي الحمد لله ما محتاجينش هذه المساله هذه. لهذا ما بغيتش نرمي هذا الفيديو، قلت ما كاينلاش دابا، خليه حتى يخرج واحد الاعلان كتخرجوا الوزاره ديال الخارجيه الامريكيه كتعطيك فيه لي ديتاي كيفاش غتكون هذه القرعه، واش الباسبور غيكون ما غاديش يكون بالضبط، امتى غيبدا التسجيل امتى غيتقادا. غير هو القضيه ديال واش القرعه غتكون ولا لا هذه حسمنا فيها في اخر فيديو بالدلائل وباللوجيك. بينت لكم ان القرعه مستحيل انها تلغى هذا العام هذا مزيان، ولكن ما كانش عندي واحد الدليل اللي هو رسمي. دابا عندي دليل رسمي، مصدر رسمي اللي هما الناس اللي مكلفين بهذه القضيه ديال القرعه في الامريكان. تواصلت معاهم، قلت لكم صيفط لهم هذا الميل هذا. الجواب ديالهم كيف ما كتشوفوا معايا دابا جواب واضح كلير. ما تنسوش الله يجازيكم بخير، راه لي لايك وداكشي راه ما كنربحوا منه والو. خلي لي لايك ديالك غير باش يوصل هذا الفيديو للناس اللي هما مهتمين، راه كاينين بزاف ديال الناس فقدوا الامل باش يوصلهم هذا الفيديو هذا. وراه ان شاء الله هذه القناه راه مصدر بالنسبه لكم، راه ما يمكنش نبارطاجي مع قناه كيتبعوها اكثر من 300 الف واحد معلومه اللي انا شاك فيها ولا معلومه اللي هي غلطه. خليوا لي لايك ديالكم، بارطاجيو الفيديو ما تخسروا والو. خلي شي كلمه زوينه في الكومونتير الا بان لك الجواب ديالي لوجيك وقنعك. خلي شي حاجه زوينه غير باش نعرفوا انه بصح راه كاينين الناس كيفكروا بعقلهم. الجواب ديالهم من عند الكي سي سي هو هذا، ان الريجستريشن بالنسبه لهذا العام هذا دي في 2027 ما بقى والو يبدا فيها التسجيل. انا نترجم هادشي بالعربيه سمحوا لي غير باش يكون هادشي واضح. قال لك سيبدا تسجيل البرنامج التاشيره هي القرعه ديال 2027 قريبا. شنو هي قريبا؟ انه كون كان الالغاء يقول لك لحدود الساعه راه مازال دي في 2027 ما تكونفيرماتش ولا لم يتم التاكيد انطلاق التسجيل في دي في 2027 بالنسبه لهذا العام هذا. ما غيجاوبونيش بهذا الجواب هذا. زائد عطوني معلومه اخرى انه سيتم استبعاد الافراد الذين يقدمون اكثر من طلب واحد خلال فتره التسجيل. يعني اي واحد بعد ما غيتفتح التسجيل ان شاء الله غيتسجل اكثر من مره فراه الدوسي ديالو غيتلغى، وهاد القضيه ديجا يعني معروفه. السلام عليكم اخويا اسامه، كي داير؟ صافا بخير؟ امورك مزيان؟ كلشي بخير؟ كنشكرك بزاف، كنشكرك على هذا المجهود ديالك انت وليكيب ديالك. الحمد لله بفضل الله وفضلك تقبلت الحمد لله، وكنشكرك بزاف على المجهود ديالك. صراحه كان السيرفيس ديالك ما شاء الله. اللي ما فهمت شي حاجه الصراحه كتفهمها ليا، كتجاوب في الوقت. صراحه ما كايناش شي حاجه ما عجبتنيش. الله يعطيك الخير وشكرا بزاف.